الوصفه اللي قدامكم دي وصفه من الوصفات او نقدر نقول الحلويات الراقيه، طبعا من بعد الشوكولاته. وصفه جميله جدا. انا طبعا انتوا عارفيني بحب الحاجه الصعبه شويه، يعني اكتر الوصفات اللي كنت بنزلها لكم كانت بتبقى صعبه شويتين ثلاثه، فبحاول ان انا اجربها واشوفها مره واتنين وبعد كده بنزلها لكم. الوصفه دي حاولت ان انا اعملها مشروع ليا، بس طبعا صعبه شويه لان هي عايزه تفرغ كامل، يعني حد يكون بيحب الفن، انا طبعا بحب الفن جدا، فعايزه تفرغ كامل للمشروع ده، فعشان كده ممكن يبقى مشروع مربح. الوصفه دي من الوصفات اللي هي موجوده في شرق اسيا، اسمها كيكه الجيلي 3 جي. كيكه الجيلي 3 دي من الوصفات الراقيه جدا جدا، واللي بيعملها بيكون فنان جدا جدا جدا، ابداع بصراحه. انا اعملها معاكم في المقطع التاني اللي هو بتعملي ازاي الورود وبتعملي ازاي بوكيه الورد. مش هعملها من الاول خالص المقادير وكده، بس لو لقيت تفاعل ولقيت كمان ان انتوا عايزين الطريقه هنزلها لكم بالتفصيل. طبعا ليها ادوات خاصه زي اللي انتوا شايفينها دي اهي، كنت جايباها من امازون. طبعا لازم يكون من موقع موثوق بيه، لان هي بتبقى فيه ساعات مش خامات مش حلوه زي ما انتم شايفين كده. دي الابر اللي بيتعمل بيها الورود وبيتعمل بيها الفروع الشجر اهو زي ما انتم شايفين. والسرنجات طبعا السرنجات بتكون معقمه، والاستعمال بتاع الوصفه بس زي ما انتم شايفين كده اهي. كذا نوع سرنجه زي ما انتم شايفين بتحط فيها الالوان. طبعا الالوان الوان جيلي تكون من الجيلي نفسه، وليها الوان خاصه الجيل اللي بستخدمها اهي الالوان دي. وطبعا مكسبات طعم على حسب اللون نفسه، اصفر احمر، طبعا اناناس فراوله على حسب اللون. ممكن تحطي مربى مثلا فراوله، تحطي على حسب اللون الاحمر تحطي فراوله تديها طعم وتديها طعم طبيعي. طبعا كل الحاجات دي بتجيبيها، وطبعا الوان جل زي ما انتم شايفين كده، طبعا مصرح بيها وصحيه. الوان جل طعام بتستخدميها زي اللي بيستخدموها في التورتات بالظبط يعني. بالنسبه للالوان، بالنسبه للكيكه نفسها طبعا هي راقيه جدا، واللي بيعملها لازم يكون مبدع يعني وبيحب الفن. فطبعا هي صبري، ليها صبر كمان لان هي بتتحط في الثلاجه وترجع تاني وكده. فهي مشكلتها ان هي اللي بيعملها بيكون حابب الطريقه، حاببها جدا، وهي منتشره جدا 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 في شرق اسيا وخصوصا كوريا. يلا بينا بقى نشوف هتتعمل ازاي، يلا معايا.
بص يا ماما، انا هنام ساعه